جيسبر كو جاري بيان. اليوم جيت لكم على هذا لا فيديو جديد بطبيعه الحال اللي كيتعلق بواحد الباركور وتجربه ديال السي انس. السي انس هو طالب جامعي في كليه الحقوق وكليه الاقتصاد والمحمديه بطبيعه الحال، وغادي يقدر يعني يحكي لكم على تجربته يعني في الباركور ديالو الدراسي، وكنتمنى انكم تستافدوا فيه. وغادي نبدا معاه دابا يعني شي اسئله، شي مختلف الاسئله اللي يقدر انه يجاوب عليهم. Alors, premièrement, je me présente. غيقدم لكم راسي بلا راسو، هو راسو ماشي راسي انا، راسو. اولا سميتي انس، 21 عام، الاصول ديالي من دمنات. قريت يعني ابخي ما خديت الباك ديالي سيونس فيزيك في الليسي في دمنات. قررت انني نبدل الدومين ونمشي للدومين ايكونوميك، ليكونومي لا جيستيون. الوغ مشيت لافاك. بلاتي بعدا نقول لك واحد، علاش بدلتي الاقتصاد؟ كنتي دايره اصلا داير سيونس فيزيك ابخي. الوغ انا ليدي اللي كانت عندي سي كو في الدومين سيونتيفيك، يعني الا ما كملتش في اون ايكول دانجينيور، اون ايكول سوبيريور، ما نكملش قرايتي في لا فاكولتي في هذا الدومين، باسكو اون فيت هذا الدومين سيونتيفيك كيطلب منك بحال قلتي صعيب انك تعطي فيه وانت في لافاك. يعني خصك سوا تكون في ايكول سوبيريور، ايكول دانجينيور، او لا بيرسونيلمون سي مون افي بيرسونيل، او لا من الاحسن بلا ما تكمل فيه. يعني قلت انا الا كنت نقرا في لافاك نقرا سوا ليكونومي سوا الدغوا، و puisque je suis quelqu'un qui est disons passionné par les chiffres ou le calcul, صافي j'ai opté pour l'économie. l'économie فيها شويه ديال لي كالكول وداك الشيء بارابور للدغوا. يعني انت كتشوف المستقبل ديالك في الاقتصاد، داكشي وي علاش. فوالا. واش كانت عندك ديجا يعني انك كانت عندك فكره على الاقتصاد قبل ما ديرو، او لا غير جيتي يعني او باغازار درتيه؟ لا كانوا عندي دي زيدي ديجا، يعني ديجا في يوتيوب داكشي كنت كنشوف شويه. جيتي نقدر ندير اتيري par le monde des finances de l'économie. دونك عندك لي ابارامون يعني لي زاكtualité اللي بالنسبه لليكونومي، فوالا يعني عندك واحد لا فيزيون تري جينيرال او نيفو. وي كانت عندي اون ايدي، وبحال قلتي الحاجه اللي شجعتني انني نابروفوندي لي كونيسونس في هذا لو دومين ونكمل فيها قرايتي. المهم قريت في لا فاكولتي بولي ديسيبلينير بني ملال. Oui, première année, deuxième année, troisième année, j'ai obtenu ma licence fondamentale, oui, et après, FAD 3 ans, sincèrement, le monde des finances, le monde d'économie et de gestion, c'est un monde qui est large, qui est vague, qui a des spécialités. يعني ما كاينش شي واحد يقول لك مثلا جو سوي باسيوني بار ليكونومي. لا، راه ليكونومي لا جيستيون راه فيها بزاف ديال لي سبيسياليتي. المهم انا ديغون مون كورسوس يونيفرسيتير لقيت راسي كيعجبني اكثر لو موند دو لونتربريز اكثر من لو موند ماكرو ايكونوميك. يعني كيعجبني لونتربريز وداكشي اكثر من ما كيعجبني ليكونومي ناسيونال، ليكونومي انترناسيونال اكسيتيرا. سكي ما بيرمي دو فير باركور جيستيون troisième année في لا ليسونس. ومن بعد قررت انني نكمل لو ماستر ديالي في دوك درتي ماستر ابخي لا ليسونس. درتي ماستر وي يعني فاخديتي لا ليسونس درتي ما بقيتي لا عام لا هكا؟ ديريكتومون الماستر. خديت الليسونس 2018 لو موا جوان لا جويي 2018 لو موا. لا واش من ماستر درتي بعدا يعني؟ لو ماستر دانجينيوري كونطابل فينونسيير اي فيسكال هنا في المحمديه. المحمديه، كليه المحمديه. وي لا اف اس جي او اس. علاش اختاريتي هذا؟ تسمح لي علاش قطعت بعدا، علاش اختاريتي هذا الماستر ديال لانجينيوري كونطابل فينونسيير فيسكال؟ فوالا هادشي سي سكو جو فيان دو دير. انا durant mon cursus universitaire لقيت راسي passionné par le monde de l'entreprise. لقيت راسي كيعجبني لو كوتي فينونسيي سورتو، يعني لا فينونس دونتربريز، لا كونطابيليتي، لا فيسكاليتي دونتربريز. دونك مشيتي على حسب لي ماتيير. فوالا مشيت لي ماتيير ومشيت حتى على لانتيتولي ديال الماستر. وي حيت فريمون اي لونغلوب دوك لي 3 سبيسياليتي اللي كيعجبوني، لا فينونس، لا فيسكاليتي، لا كونطابيليتي. انسي كو شفت ديجا لي كونكور ديال هذا الماستر، زعما كيحط داكشي اللي كيعجبني، لا كونطابيليتي اناليتيك اللي كيعجبني، كيحطوا ان سوجي داكtualité ولا ان سوجي دو سانتيز اللي خصك تكتب فيه ديسيرتاسيون، شوز حتى هي اللي كتعجبني.
كيحطوا لا فيسكاليتي تاعها وبالنسبه يعني لي كريتير باش انك تدخل هذا الماستر، يعني غير جيتي يعني اي واحد يقدر يديرو او لا كاينين دي كريتير ديال الدوسي المونسيون؟ كاينين دي كريتير دو بري سيليكسيون. انا يعني كانوا بحال قلتي قلبت مزيان على هذا الماستر. يمكن لك تقول لي يعني لي كريتير باش المهم بون بور هاد لا بروموسيون ديالنا حنا 2018 2019 اللي يلاه دخلات لي كريتير دو بري سيليكسيون، يعني باش انك تدخل دوز لو كونكور ديكري كان خصك المهم كيحسبوا اون موين ديال لا موين بونديري باش كيحسبوا هما ماشي لا موين ديال لا ليسونس. لا موين بونديري كياخذوا لا موين لا نوت ديالك في 5 لا نوت ديالك في 6 كيضربوها في لو كوفيسيون 5 كتزيد عليها لا نوت ديال 2 كتضرب في 1 لو كوفيسيون 1. يعني اون جينيرال بشحال خاصك تاخذ انت في لا ليسونس باش تدخل هذا الماستر؟ يعني بحال هكا دابا المهم نقدروا نقولوا 13 شونس ليسونس فوندامونتال. ليسونس بروفيسيونيل 15 شونس. alors 13 شونس ليسونس فوندامونتال. وكما قلت لكم لا موين اي بونديري، يعني لا نوت ديال الاس 5 والاس 6 مزيان يكونوا عندك طالعين هما بارابور لي زوط. المهم عاد كدوز كيعيطوا لك دوز لي كري ودوز لوغال كدوز لي كري. يعني بالنسبه ما لقيتي حتى صعوبات في لي كري وفي لوغال كلشي مزيان؟ انا باش نقول صراحه يعني لا ماجوريتي دي ستوديون شنو كيديروا كي بوستوليو بزاف كي بريباريو بزاف كيمشيو للمدن بزاف. انا لا انا ما درتش هادشي. انا جو ميتي فوكاليزي اي كونسونطري على هاد لو ماستر. شفت لي كونكور لي كانوا بان لي بلي كيحطوا تقريبا لا ميم شوز نفس العام كما كنقولوا انت ديجا درتي واحد لا بلانيفيكاسيون على الماستر. وي جيتي استراتيجيك في مون شوا. جي سيبلي هاد الماستر. j'ai bien préparé l'épreuve écrite. وصافي جاب الله في l'écrit. pour l'oral la même chose, j'ai bien préparé les questions يعني اللي كيتحطوا ديما les questions courantes و même les questions de spécialité. الحمد لله جاب الله. تبارك الله مبروك عليك حنا الله بادين دابا الحال. ونقدر يعني حاجه اللي غادي نقولها لك يعني كيف اش غادي يعني تنصح الدراري دابا ولا الناس اللي غادي يديروا هذا الماستر او لا كيفاش انهم يعني كنهضروا اون جينيرال الماستر اون جينيرال كيفاش انك غادي تنصح الناس ولا تنصح الدراري البنات اللي باغيين يديروا ماستر كومون اكسيدي او ماستر. اي يعني الناس اللي كيقراو ديجا والناس اللي خداو لا ليسونس كيفاش يقدروا انهم يلتحقوا بالماستر. يعني واش يعني يحاولوا يبريباري ولا يحاولوا يعني شنو غادي يعملوا؟ حاول تعطيهم انت شي شويه النصائح اللي واخا انا فهمتك. المهم لا بروميير شوز سي كو خصك انت اون طونك كو ايتيديون خصك تعرف شنو كيعجبك، شنو هي الماده اللي شنو هي لا سبيسياليتي. يعني اول حاجه خاصك انت تعرف شنو كيعجبك. فوالا حيتاش احسن حاجه هي انك تكمل في الحاجه اللي كتعجبك. لا دوزيام شوز غتقلب على هادشي اللي كيعجبك في اينا فاكولتي كاين يعني لي ماستر اللي كي اوفر هاد لا فورماسيون في لا سبيسياليتي اللي كتعجبك. لا تروازيام شوز غادي يعني غادي تاخذ لو ماكسيموم دانفورماسيون على هاد لي فورماسيون اللي قلبتي عليهم في لي ديفيرونت فاكولتي اللي لقيتيهم كي اوفريو هاد لو جون دو فورماسيون. ابري كتشوف كتحاول كتجمع لي زيبروف écrites, كتشوف لي كريتير دو بري سيليكسيون و par la suite tu te prépares. ضروري لا بريباراسيون للكونكور. يعني خصك تشوف لي كونكور كيفاش كيكونوا شنو كيتحط فيهم بريباري ليهم مزيان. بون اون بريف شنو بغيت نقول هو انه خصك تسيبلي مزيان لي ماستر اللي بغيتي كوم صا باش تبريباري ليهم مزيان باش تعرف شنو تبريباري. حيتاش كاين مثلا سي اون برو ليكزومبل ديال نيت لو دومين دو لا جيستيون دو ليكونومي. كاين مثلا اللي كيدفع الماناجمنت ريسورس هيومان كيدفع لي كونطابيليتي يعني كيديفيرسيفي ما كيتسبيسياليزاش كيدفع الفينونسي بونك كيدفع الموديليزاسيون ايكونوميتري. راه سي با يعني هما كيديروا هذه القضيه هذه باش يقدر يعني اوغمونتي لا شونس اللي تنقولوا نورمالمون هو il suppose انه غي اوغمونتي لا شونس. ولكن الا جينا نفكروا زعما بصراحه غنلقاو انه ما غاديش حتى واحد بحال قلتي ما شاد حتى وحده
وما هادشي ما يعني خدامش. خاص يتسبيسياليزا في واحد الماستر يتفوكاليزي على واحد لا سبيسياليتي اللي هي معترف يعني يعني عندها بزاف دي سبيسياليتي في المغرب، يعني في لي فاكولتي هي بارامون مثلا. بحال هذا اللي قلت دابا مثلا انا ماستر انجينيوري كونتابيل فينونسيير فيسكال ما بريباراسيون مثلا بريباريت لا كونتابيليتي que ce soit général que ce soit analytique préparette la fiscalité préparette la gestion financière etc. يعني هاد لي ماتيير ils sont les mêmes à préparer في دوطخ ماستر يعني بزاف ديال لي ماستر ماستر. الاخرين اللي عندهم نفس العلاقه بلا سبيسياليتي سابا كونتابيليتي كونترول اوديت كونترول جيستيون. الا قلنا مثلا سي سي كونتابيليتي كونترول اوديت راه كاين بزاف ديال لي فاكولتي في المغرب. يعني نقدر انا مثلا بلا ميم بريباراسيون ندوز هاد لي ماستر كاملين فهمتي. هي دابا مزيان يعني هذا باش تقبلتي انت اون جينيرال درتي واحد يعني واحد البريباراسيون واحد لا فيزيون بالنسبه لي ماتير اللي نتايا بحال الكونتابيليتي بحال هكا وليتي كدوز لي ميم ماستر بالنسبه لنفس لي ماتير. انا دوزت دو ماستر دو زيبروف ايكريت اللي دوزت لو ماستر دانجينيوري كونتابيل فينونسيير فيسكال هذه هي المحمديه. هي هذا اللي تقبلت فيه وهذا هذا اللي كنت باغي باغي بكل صراحه. ودوزت ام اس او ديال مراكش ماناجمنت استراتيجي ديز اورغانيزاسيون. هذا هي دوزتو صافي ما خليتيه دو صراحه كوتي. هذاك الشيء خليته دو كوتي. لي ماستر الاخرين ديال سي سي ا وداك الشيء اللي كانوا في لي زوط فاكولتي صراحه جي با يو لا شونس باش ندوزهم. و بويسكو المهم pour des raisons انا j'étais focalisé le plus sur le master d'ingénierie comptable financière et fiscale. هو فاش تقبلت في باش الاخر. تقبلتي المهم نصيحتي للاخرى هي سيبلي. il faut cibler il ne faut pas diversifier et surtout يعني بهاد الدرجه هذيك ما تبقاوش يتخربقوا خاصكم يعني تسبيسياليزا في واحد الحاجه وتبريباريوها مزيان باش انك يلاه تقدر تقبل فيها. الا كنتو كديروا هاك وهاك وهاك راه ما تشدوا حتى بلاصه. فوالا بور لي الدرجه تعرف نقولها اوترومون بور لي جون اللي قراو ليكونومي et la gestion il faut être stratégique, il faut être surtout rationnel. Soyez rationnel dans vos choix et vos décisions. وبالنسبه سي انس يعني بالنسبه يعني هذا الماستر هذا يعني كيفاش كتشوفوا انت في المستقبل زعما لي ديبوشي ديالو من بعد نيفو لي ديبوشي نيفو لي جوب لو ترافاي يعني بحال هكا يعني كيفاش الخدمه تاعو كي دايره يعني واش كاينين الخدمه لي زوفر هنا في المغرب او لا يعني ما كاينش واش عاطي هذا الماستر اللي داير نتايا في المغرب يعني احكي لي شويه على كيفاش الخدمه غتكون يعني. الوغ بالنسبه لهذا الماستر انا اللي داير يعني لو فولي فيسكال لو فولي فينونسيي لو فولي كونتابيليتي يعني نقدر نخدم يعني ان شاء الله مثلا خدمه ديال كونطابل مثلا خدمه ديال انسبيكتور ولا كونترولور فيسكال مثلا خدمه ديال انجينيور فينونسيي ريسبونسابل فينونسيي يعني نقدر نخدم في لا ديريكسيون لو سيرفيس فينونسيي. هادشي اللي نقدر نخدم فيه كو سو سوا في لونتربريز بريفي او بوبليك. pour les concours publics يعني صراحه هاد لو دومين اللي مطلوب بزاف لو دومين دو فينونس اي دو كونتابيليتي و يعني انيويلمون الا جينا نشوفوا لي زوفر دومبلوا يعني ماشي شي نومبر اللي كثير. يعني الانسان ما يعولش وما يتسناش جوست لوفر بوبليك باش انه يخدم يعني يمشي يديفلوبي راسو في لو سيكتور بريفي يديفلوبي لو ريلاسيونيل ديالو سورتو يعني ياخذ ليكسبيريونس هي الاولى. يعني انا اللي غنقول هو صافي ماشي درتي الماستر راك ديفينيتيفمون ضمنتي الخدمه ولا شي حاجه هادشي ما كاينش باش كاينين الناس ماستر و نيفو ديالهم ماشي شي حاجه اللي كيخولهم انهم ياكسيديو لو مارشي دونطوا. يعني انت وصلتي ليطاب ديال الماستر خدم على راسك مزيان باش نهار تخرج بداك الدبلوم ديال الماستر تخرج به هو في جيب وراسك مرفوع و لا كومبيتونس في جيب لي منيه حيتاش لي دو سون لا كلي ديال لاكسي او مارشي دومبلوا. من بعد سي فري في المغرب شويه القضيه من ناحيه الخدمه يعني ما كايناش بزاف مي كاينه او ميم طون راه كاينه ماشي ما كايناش كاع دو تو مي كاينه. الوغ soyez ceux qui méritent d'être admis في هذيك الخدمه فهمتي. يعني مثلا غيدوز 1000 واحد باغيين 20
انت خدم على راسك تكون من ديك ال 20. من ديك العشرين. هادشي اللي كاين. الوغ تبارك الله عليك سي انا، تبارك شكرا الله عليك لك خويا، بزاف، وشكرا بزاف على هاد النصائح اللي عطيتينا، حنا مرحبا استفدنا ان منك شاء الله نديرو ويستافدوا شي حتى فيديو هما. اخرى كاع. طبعا مرحبا نشوفوا والف أكثر إلا كانوا مرحبا دي بطبيعه كيسيون. الحال، شاء الله. وكنتمنى لك مسيره موفقه والله شاء الله. يوفقك، ومسيره مستقبله لا بالنسبه للمستقبل ديالك بالنسبه لليتود ديالك، الله يبارك فيك. وبون كوراج. وسمحوا لي الدراري، الله راه سي انس راه تبارك الله عليه دابا ماستر كما قال لكم في المحمديه، وكنتمنى ليه خير، وحتى نتوما يعني استافدوا في هذه النصائح اللي عطاوكم. وشكرا بزاف. انا اليوم جيت لكم على هذا الفيديو، الا كان عجبكم بطبيعه الحال حاولوا ديري جيم وصابوني وتسناو منا الجديد بطبيعه الحال مع يعني الحوايج جداد ولي فيديو جداد. و ابون كوراج، تري بيانتو.